بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يدبر يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. إليه مرجعكم جميعا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. سبحان الله.
پھر بولو جی سبحان اللہ پھر بولو جی سبحان اللہ ما شاء الله دعواهم فيها سبحانك فسبح بحمد ربك واستغفر.